عليكم les amis، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. المهم لقيتوني دابا جيت لداري، اخيرا وصلت على خير وبخير. لقيتوني غادي نحيد المكياج، غادي نحيد كلشي وغادي ندخل ندير دوش زوين. اول حاجه، قبل ما ندخل ندير دوش، غنستعمل les produits اللي خديت من تركيا وغنشاركهم معكم. الناس، انا مع هادشي كامل les produits جاتني الحالة غير على les masques. شحال مرة كنشري des masques وكلشي كنقول ما غاديش نديرهم. هاد المرة قلت غادي نشريهم وغادي نديرهم. اول حاجة بديت هي اليوم غادي ندخل ندوش، غندير ماسك قبل، غادي نشقق شعري بشي حاجه، المهم نحس براسي دايرة شي حاجه، فهمتوا؟ دابا حاليا les produits كاملين مسالين ليا اللي كندير normalement، بزاف الحاجات مسالين ليا، داكشي علاش غادي ندير هادشي اللي جبت معايا من تركيا. المهم انا نوريكم اشنو شريت. نوريكم les masques. انا حمقوني les packaging بزاف، كيديروا فيهم كي attirer. شوف نتوما، هذا الرجلين شحال زوين. غادي ندير اليوم هذا ديال Garnier، هو اللي غنديرو، vitamine C هو اللي غندير. خليلي، علاش تعاديني، تهجرني وتخليني بصامي خالية؟ رسامي خالية، هديك رسامي. خليلي، علاش تعاديني، تهجرني وتخليني رسامي خالية؟ رسامي خالية، هديك رسامي. غابة وغدير وشعبة وحي وطباقة بالخربة، غابة وغدير وشعبة وحي وطباقة بالخربة، غابة وغدير وشعبة وحي وطباقة من الخربة، هذيك رصامي، رصامي، رصامي.